السلام عليكم خوتي المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين بخير؟ صحيحتكم مزيان؟ نهار جديد وفيديو جديد مع اختكم فاطمه. هاد النهار خوتي انا غادا نطحن الزرع، غادا نخايله نطحن. ها انتم راني راكبه على الحمار، ها هو غادي. تحياتي اخوتي داخل الوطن وخارج الوطن، تنشكركم اخوتي على التعاليق الزوينة ديالكم، الله يحفظكم الله ينجيكم. نتوما اخوتي هنا الدنيا ولات زوينة، هنا الطبيعة ولات زوينة خضراء. واخا رانا راكبه على الحمار والتصوير تيجيب. ها نتوما الربيع هنا تبارك الله. وهاد الغرس هنا اخوتي ها هو. نتوما الدنيا ولات زوينة هنا. نتوما خوتي هادشي اللي راه نايض هنا في الطريق وتنوريكم هنايا. انا خرجت غادا نمشي نطحن الزرع وديتكم معايا تشوفوا شوية. ها نتوما خوتي هادشي اللي راه نايض هنا. هنا خوتي راه الحرث، هذا الناس باقيين تيزرعوا. نتوما هاد البلاصة ها هي ناض فيها الورد تبارك الله. ها نتوما هانتوما خوتي هنا هذا راه الزرع. ها فين ما لحقت عجبتني شي بلاصة تنصورها لكم. هذا راه الزرع خوتي، ملي صبت عليه الشتا عاد مسكين ولا تيحيا.